السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم ندرس الاسم المشتق. هذا الدرس الثاني من الدروس الأردية، الاسم المشتق. ونحن قد درسنا اسم الجامد واسم المصدر. الآن اسم المشتق، وإن ما شاهدتم الدرس الأول فشاهدوا. طيب، الاسم المشتق تعريف: هو اسم استخرج من المصدر، يعني مشتق واضح هذا من اسمه، هو اسم استخرج من المصدر، وهو على 5 أقسام. الأول اسم الفاعل، والثاني اسم المفعول، والثالث اسم حاصل المصدر، والرابع اسم الحال، والخامس اسم معاوضة. أولا ندرس اسم الفاعل، هذا تعريفه: اسم الفاعل هو اسم مشتق يدل على من قام بالعمل، ونقوله وله نوعان: قياسي والسماعي. اسم الفاعل القياسي هو الاسم الذي تكون في ضوء قاعدة ما، مثلا من سنة سنة والا، سنة معناه السمع وسنة والا معناه السامع. وكيف نكون هذا الاسم، يعني اسم الفاعل من المصدر؟ نتعلم قاعدته. قواعد بناء اسم الفاعل: الطريقة الأولى: يحذف الألف الأخير من المصدر ثم تضاف إليه ياء مجهولة. هذا مصدر سنة، سنة مصدر، تحذف الألف الأخير من المصدر فبقي سنة، ثم تضاف إليه ياء مجهولة، والياء الذي يكتب هكذا فنقول يا معروف، وهذا يا مجهول. تضاف إليه ياء مجهولة، ثم تزاد كلمة والا للمفرد المذكر، وكلمة والي للجمع المذكر، وكلمة والي للمفرد المؤنث، وكلمة واليا للجمع المؤنث. مثلا من उठना قيام، उठने वाला قائم، للجمع المذكر उठने वाले أي قائمون، وللمفرد المؤنث उठने वाली वाली، أضفنا वाली معناه قائمة، وللجمع المؤنث واليا يعني उठने वालिया أي قائمات. والطريقة الثانية أن تضاف الكلمات التي ذكرت آنفا بعد اسم، يعني هذه الكلمات والا والي والي واليا، هذه الكلمات تضاف بعد اسم. مثلا من كتاب، كتاب اسم فاضفنا والا صار يعني صاحب كتاب، وكتاب والي صاحبة كتاب، والكتاب واليا صاحبات كتاب. فهمتم؟ وها نفهم بالجدول حسب الطريقة الأولى: उठने वाला قائم، उठने वाले قائمون، उठने वाली قائمة، وउठने वालिया قائمات. فهمتم جيدا؟ إن كان عندكم سؤال في أذهانكم فاكتبوا في التعليق. وحسب الطريقة الثانية: كتاب والا يعني صاحب كتاب، كتاب والے يعني أصحاب كتاب، وكتاب वाली يعني صاحبة كتاب، وكتاب واليا صاحبات كتاب. وكل هذا ما درسنا اسم الفاعل القياسي. الآن ندرس اسم الفاعل السماعي. التعريف: هو اسم لم يتكون في ضوء قاعدة، بل نقل عن أهل اللسان ثم استعمل كما سمع، يعني ليس له قاعدة بل يستعمل كما سمع. فمثلا بكاري، بكاري اسم الفاعل معناه متسول، لكن هذا البكاري ليس تحت ضوء قاعدة ما، بل هذا سماعي نستعمل كما سمعنا. وكذلك بجاري، بجاري معناه عابد الذي يعبد. ويود لي أن أذكر لكم أن البجاري لا يستعمل إلا من يعبد غير الله، يعني إذا كان الرجل يعبد الله فلا نقول ये अल्लाह का पुजारी है, बल मन याबुद गैर अल्लाह, मसलन याबुद असनाम और याबुद गैर अल्लाह, फनकुल ये बुतों का पुजारी है, यानी हुआ याबुदुल असनाम, आबिदुल असनाम. तय्यब, अस्माउल फ़ाइलिल मशहूरा यानी अस्सिमाई, मसलन डाकिया यानी साई, व गवैया यानी मुगन्नी, व गडरिया यानी गन्नाम, कबाड़िया यानी बायुल खरदवात, व बिकारी मुतसव्विल, वहकदा. هنا كثير. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق، وانشروا إلى مجموعاتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.